مرحبا ايوا كانوا ماخرين بتا هي قريبه 50 بالله قال لي هاي حسان لا اله الا يصحب الغريب يصحب الغريب يوم ربنا من الجبال بس حمد بس حمد رشيد ما يوم قبل غالي كان
سلافين انا هاي هو عطاني عصا صافي عرفتها 615 درهم ب 10 دراهم الكاس. لا عادي باقي واحد بالتلويش الفوقانية